أصابت رزقا فأمسكت وأصابت بيتا فدمرت وأصابت جسدا فأمرضت وأصابت قلبا فأحزنت وأصابت جمالا فشوهت وأصابت شعرا فأسقطت وأصابت نجاحا فأفشلت. يا حفيظ يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أبطل أثر عين أصابت رزقا فأمسكت وأصابت بيتا فدمرت وأصابت جسدا فأمرضت وأصابت قلبا فأحزنت وأصابت جمالا فشوهت وأصابت شعرا فأسقطت وأصابت نجاحا فأفشلت. يا حفيظ يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أبطل أثر عين أصابت رزقا فأمسكت وأصابت بيتا فدمرت وأصابت جسدا فأمرضت وأصابت قلبا فأحزنت وأصابت جمالا فشوهت وأصابت شعرا فأسقطت وأصابت نجاحا فأفشلت. يا حفيظ يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أبطل أثر عين أصابت رزقا فأمسكت وأصابت بيتا فدمرت وأصابت جسدا فأمرضت وأصابت قلبا فأحزنت وأصابت جمالا فشوهت وأصابت شعرا فأسقطت وأصابت نجاحا فأفشلت. يا حفيظ يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أبطل أثر عين أصابت رزقا فأمسكت وأصابت بيتا فدمرت وأصابت جسدا فأمرضت وأصابت قلبا فأحزنت وأصابت جمالا فشوهت وأصابت شعرا فأسقطت وأصابت نجاحا فأفشلت. يا حفيظ يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين.
أبطل أثر عين أصابت رزقا فأمسكت وأصابت بيتا فدمرت وأصابت جسدا فأمرضت وأصابت قلبا فأحزنت وأصابت جمالا فشوهت وأصابت شعرا فأسقطت وأصابت نجاحا فأفشلت. يا حفيظ يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أبطل أثر عين أصابت رزقا فأمسكت وأصابت بيتا فدمرت وأصابت جسدا فأمرضت وأصابت قلبا فأحزنت وأصابت جمالا فشوهت وأصابت شعرا فأسقطت وأصابت نجاحا فأفشلت. يا حفيظ يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أبطل أثر عين أصابت رزقا فأمسكت وأصابت بيتا فدمرت وأصابت جسدا فأمرضت وأصابت قلبا فأحزنت وأصابت جمالا فشوهت وأصابت شعرا فأسقطت وأصابت نجاحا فأفشلت. يا حفيظ يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أبطل أثر عين أصابت رزقا فأمسكت وأصابت بيتا فدمرت وأصابت جسدا فأمرضت وأصابت قلبا فأحزنت وأصابت جمالا فشوهت وأصابت شعرا فأسقطت وأصابت نجاحا فأفشلت. يا حفيظ يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أبطل أثر عين أصابت رزقا فأمسكت وأصابت بيتا فدمرت وأصابت جسدا فأمرضت وأصابت قلبا فأحزنت وأصابت جمالا فشوهت وأصابت شعرا فأسقطت وأصابت نجاحا فأفشلت. يا حفيظ يا الله برحمتك يا